أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم جسمه مقدس موتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج. والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه قاب قوسين مطلوبه. مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين. أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين.
شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما بلغ العلا بكماله كشف الضجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله जिसे चाहा दर पे बुला लिया जिसे चाहा अपना बना लिया जिसे चाहा दर पे बुला लिया जिसे चाहा अपना बना लिया
یہ تو ان کے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، والا غلولا بے کمال ہی کشف دو جا بے جمال ہی حسن جمیع خصالہ صلو علیہ